السلام عليكم. تعمل ايه لا قدر الله لو الاسانسير وقع بيك؟ مبدئيا كده اي اسانسير بيبقى مربوط بكذا حبل، وكل حبل يقدر يشيل الحمل كامل. بس انت في مصر ممكن يكون الاسانسير مربوط بملايه اصلا. في شويه اساطير وحاجات ما ينفعش تعملها خالص، زي مثلا اللي يقول لك افضل نط. اللي راكب الاسانسير ده عارف امتى الاسانسير يخبط الارض فيروح ناطط قبلها على طول، على اساس ان الراكب ده عالم فيزياء، حسب سرعه الهواء، سرعه السقوط الحر، ووزن الاسانسير قبل ما يطلع، وهوب قبل الاسانسير ما يلبس في الارض راح ناطط ونازل بالراحه خالص على مرتبه. برافو. تاني حاجه، ما تقفش مستقيم زي العسكري كده، انت ركبك مش حديد، ساعه الاصطدام رجلك مش هتمتص الصدمه، رجلك هتبقى في كتافك. وبرده ما تقفش تاني رجلك هياها. وفي اللي يقول لك هعمل زي سبايدر مان، بمعنى هيروح زانق ايده في جنب الاسانسير ورجله في الجنب التاني ويبقى عامل كده. هو فاكر لما الاسانسير يخبط في الارض هينزل كام سنتي؟ لا، لما الاسانسير يخبط في الارض هتبقى كده. حاول ما تكونش في نص الاسانسير لان ده اكتر مكان هيتصاب. ما تبقاش فقري، ابعد عن الازاز على قد ما تقدر، مش لازم يبقى شكلك شيك وانت بتقع. الصح ايه بقى؟ لا قدر الله يعني لو حصلت، بتنام على ظهرك وتتني ركبك وتحط دماغك على الارض، ده يعتبر احسن وضعيه. ليه؟ لان دي بتوزع الصدمه على بقيه الجسم، بدل ما تكون الصدمه في عضو واحد بس، لا بتوزع على بقيه الجسم، فيعتبر ممكن ربنا ينجيك بسببها. طيب لو في زحمه في الاسانسير بتسند ظهرك على اي جنب وبتتني ركبك. لو معاك شنط او اي حاجه بتستخدمها تحطها تحتيك، حتى لو جنبك ناس حطهم تحتيك لو انت ربنا يديك الصحه يعني. موضوع الوقوع ده بياخد ثواني، فخلي بالك وخلي تصرفك سريع. شويه نصايح بقى وانت داخل الاسانسير. شوف الاول شكل المبنى ده، لقيته مبنى قديم وهيقع وانت داخل، لو المكان بتاعك قريب اطلع على السلم، رياضه. يا ريت يعني يا ريت نلتزم بالوزن المحدد للاسانسير. ما تقولش الاسانسير اصلا مكسر يطلعنا فنركب كلنا مع بعضينا. لا، الاسانسير مش عامل حسابه، الاسانسير ممكن يقع، وانت لو لقيت مكان زحمه ما تخشش. لو حصل وقوع هتتبهدلوا كلكم على بعضيكم. حاول ما تركبش الاسانسير بالليل متاخر، الناس ممكن تكون نايمه ومحدش ممكن يصحى ينقذها. لما تدخل الاسانسير اتاكد ان في زرار للطوارئ، مفيش بالافضل ما تركبش، او جازف بقى. شويه معلومات بقى صغيره، مفيش حالات اختناق في الاسانسير، لو الاسانسير عطل الناس ما بتتخنقش، الا لو حد عنده ربو او غده، لكن الطبيعي ان الاسانسير مش مقفول بالكامل فبيخش له هواء من كل ناحيه. فلو الاسانسير عطل ما تتوترش تقعد تخبط وتقعد تزعق يمين وشمال، تستهلك اكسجين اكتر وتعرق فتعطش فتقعد تزعق فتقعد تعيط وتقرفنا احنا. لا، اهدى شويه، اهدى واتصل بحد، خليك بارد. عشان بس الناس تعرف المرايه اللي في الاسانسير دي مش عشان المنظره ولا عشان تشوف شكلك حلو ولا لا، ده عشان في ناس بتخاف من الاماكن الضيقه، فخلي بالك برضه. فلو انت ما بتخافش من الاماكن الضيقه ابعد عن المرايه، خلي اللي بيخاف يبص لها. وفي النهايه كده مفيش حالات الاسانسير فيها وقع، ده اللي معروف يعني، الا في الاربعينات وكان طياره ساعتها لبست في المبنى. غير كده الاسانسيرات المفروض انها متامنه كويس وربنا يسترها. السلام عليكم.